حكايتك مع Leader Simo، ثقتكم هي العنوان. Bien sûr، مرحبا بك الساعة مدام بحذانا. وبيك عايش، مرحبا بكم الناس الكل. Merci beaucoup على حفاوة الاستقبال. الحقيقة local يهبل، يشرف، البنات ما شاء الله عليهم. به هي بديت كمغامرة، عرفت، يعني مشيت هكاك لقيت offre على انترنت، على انستغرام. الحقيقة كيفاش استقبلوني، كيفاش حكيو معايا، شرفوني وسهلوا لي الحكاية وسهلت ما شاء الله، واليوم صححنا وانا فرحانة برشا. ان شاء الله مبروك عليك. يبارك فيكم الكل و merci beaucoup surtout على المصداقية نتاعكم، وهذه اهم حاجة اللي احنا تويكا لغال ولات عمله صعبه، ولكن لقيناها الحمد لله في l'agence نتاعكم. وانا مانيش مستانسه نفخر برشا ولا نعمل des compliments هكاك في الهواء، لا بالعكس، احساسي صادق وكلامي خارج من قلبي. Merci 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 beaucoup، وهذه بداية وان شاء الله يا ربي فيما خير وفيما احسن. عايشك madame، merci، ان شاء الله مبروك عليك. هيا قل لي مسيو، شنو رايك؟ في ال immobilier. On remercie زاد الاستاذ و l'équipe نتاعكم الكل، les commerciaux والناس الكل، ويعطيكم الصحة والحمد لله. اليوم صححنا والحمد لله. مرحبا بكم، ان شاء الله مبروك عليكم. ان شاء الله نتعاملوا مع بعضنا في service construction. اه oui. Oui، عندنا service construction بالحق مادام عندنا service construction يتعامل معاكم، معناتها من السلعة لليد العامله. اسوامنا مدروسة وكل. تو انت déjà باش تمشي بحذينا لل siège، تنجم تزيد تتقابل غادي مع ال Leaders Building، l'équipe اللي تبعتنا، وتحكي معاهم على البني. هذه معلومة ما نعرفهاش، très important. قبيلة شوية كنت نحكي انا والمسيو ديال. لا، انا حكيت انا وراجلي خاطر شفت les vidéos وقتها تعمل هكا معناها live. اي. لا، في مساحة صغيره، ما شاء الله، تعجبني l'agencement. Haute architecture. Haute architecture. Imagination. كي تمشي لل siège غادي تو تزيد تفهم كل شيء. ان شاء الله. عندنا des clients شارين معانا déjà، معناتها باش تمشيو توا sur terrain. على فكرة معناتها انت جيت حطيت معانا l'acompte à distance، شري كتبت معانا، مازلت صححت وانت ال terrain مازلت اصلا ما خرجتش بالشغل. نتمنى. Si شفنا صابرينا مرة. اي bien sûr، visite virtuelle كل شيء. Confiance والحمد لله. الحمد لله. Déjà توا يهزكم سيمي زميلي تعدى عليكم على des projets déjà خادمينهم، مساحات بالحق صغيره، حتى 160 متر، 158 متر، وعاملين منهم معناتها des petites villas صغار، des duplex، حاجة مزيانه. Bonne continuation، merci beaucoup. Merci merci، عايشك، مرحبا بكم. ثقتكم هي العنوان، بيكم ومعاكم نقدموا.